رابونزيل كان يا مكان في قديم الزمان كان هناك رجل وامرأة عاشا في منزل صغير يطل على حديقة جميلة تمتلكها ساحرة شريرة وكان الزوجان بانتظار مولودة جديدة في يوم من الأيام رأت الزوجة في تلك الحديقة نبتة في غاية الجمال بدت ثمارها طازجة وشعرت الزوجة برغبة شديدة في تناول واحدة زوجها الذي أحبها قررت تسلل إلى حديقة الساحرة لقطف ثمرة لزوجته لكن الساحرة أمسكت به في حديقتها وقالت له لأنك تسرق مني أمرك بإعطاء طفلتك عندما تولد عندما ولدت الطفلة ظهرت الساحرة وأخذتها أطلقت عليها اسم رابونزيل ووضعتها في برج بلا نوافذ ولا سلالم وكان والدها يراقبانها من الجانب الآخر للحديقة وهي تكبر عندما كانت الساحرة ترغب في دخول البرج كانت تصرخ من أسفل رابونزيل رابونزيل ألقي بشعرك نحوي كان شعر رابونزيل جميلاً وطويلاً وكانت تلقيه للساحرة فتتسلقه في أحد الأيام كان الأمير يمر قريباً وسمع صوت رابونزيل من النافذة وهي تغني أساره جمالها واختبأ خلف الشجيرات ثم رأى الساحرة وهي تصل إلى البرج بعد مغادرة الساحرة اقترب الأمير وصرخ رابونزيل رابونزيل ألقي بشعرك نحوي رأت رابونزيل الأمير وألقت شعرها نحوه بسرعة فتسلق إليها ووقعا في الحب على الفور في أحد الأيام بينما الساحرة تتسلق شعر رابونزيل صرخت رابونزيل إنك ثقيلة جداً فعندما يتسلق الأمير لا يؤلمني شعري هكذا فهمت الساحرة ما كان يحدث وغضبت فقصت شعر رابونزيل الجميل ثم ألقت بتعويذة أرسلت رابونزيل إلى صحراء بعيدة حيث بقيت وحيدة وحزينة ثم ألقت بتعويذة أرسلت رابونزيل إلى صحراء بعيدة حيث بقيت وحيدة وحزينة لاحقا سمعت الساحرة صوت الأمير ينادي فألقت بشعر رابونزيل المقصوص حين وصل الأمير إلى أعلى فوجئ بالساحرة التي ألقت عليه تعويذة جعلته أعمى وعلى الفور بدأ الأمير يجوب الأرض بحثا عن حبه الضائع رابونزيل وأخيرا وصل إلى صحراء حارة حيث سمع صوتا جميلا يغني أغنية حزينة عرف صوتها وبدأ ينادي رابونزيل رابونزيل هل هذه أنت؟ ركضت بسرعة نحوه وعندما اكتشفت أن أميرها أعمى صارت تبكي سقطت دموعها على عينيه وفجأة عاد إليه بصره عاد الأمير إلى قصره مع رابونزيل وتزوجها واجتمع شملها بوالديها ونمى شعرها كما في السابق النهاية ترجمة نانسي قنقر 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 شكرا